البنات مهم ما ندخلش في موضوع النساء لانه بزاف طلبتوا مني ندير تحدي اولا تشالنج نصبغ لميلانو ولونا شعرهم ونعاود نصبغ انا شعري بلو لان عجبني. فوالا كيف شفتوا معايا البنات هنا في الانستغرام ديالي نزلت تشالنج والاغلبيه جاوبوني بانه نديرو وانا قبلت التحدي وليتس دو ات. غتشوفوا معايا باقي الفيديو فاش غادي نطبقوا داك التحدي اولا غنديروه. يلا ما تنساوش تابعوني في انستغرام. كوكو مي كوكيز، انا نسميكم مي كوكيز. سلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير؟ ما نقولش لكم انا ما ديروش على الشكيكه. المهم فرحانه لان التشالنج اللي حطيت لكم في الانستغرام واش ندير لونهم ميلانو نصبغ لهم شعرهم بنفس اللون اللي انا درت هذيك المره لشعري وكان يس. بزاف اللي صوتوا بانه نديرها لهم. قلت لكم غندير لونه بينك وميلانو بلو، يعني في هذه لاكولور هذه الزرقاء. امنيتي اصلا كانت من شحال هذه انني كنشوفهم في الانستغرام برا اللي عندهم لي سبيدز كيصبغوهم داك رينبو كولور الوان خصوصيه، وكنت نقول يا كنا كان ميلانو تا واش عارو ندير له هكا. كنا عندنا داك سبراي ملي جربت ديك التجربه في راسي قلت نجرب فيهم حتى هما، وزعما ام سو اكسايتد. الوغ انا ما نقدرش نقول لكم يعني غنحط لكم التصويت شحال كان طبعا وغادي نديروها طبعا نطبقوا اي حاجه. كوني انا جريئه وعز عليا تحديات وعز عليا اي حاجه يعني بنادم ما كيديرهاش كنبغي انا نديرها. شكرا. لا زعما يعني داكشي اللي الناس اللي ما كيقدوش يديروه، حيت حنا دابا عايشين في واحد المجتمع متناقض شويه. كاينين الناس كتلقاهم كيشوفوا داكشي اللي انت دايره اولا شي حد اخر دايرو وكيعجبهم وكيبغيو يديروه، ولكن حيت ما كيقدروش يديروه ممكن كينتقدوا بعض المرات داكشي اولا كيقولوا سعداتها قدرت ديرو انا ما قدرتش نديرو. فماشي مشكل، انا اللي ما قدرش يدير حاجه ندير انا في بلاصتو. المهم بنات انا متحمسه بزاف، غنمشي دابا معكم ندير التجربه ويا ربي يا ربي يا ربي غير يخليوني ندير لهم داكشي. انا لونا اللي غادي تعصبني بزاف، ولكن غتشوفوا معايا كلشي تموتوا بالضحك، غتشوفوا كيفاش غادي تتعاملوا مع داكشي. المهم غنحاول انني ندير لهم ما حدش ميش اليوم كاين هاد الايامات شويه جو سخون لان قررت نديرو قبل ما يجيكم الشتا باش ما يضربونا برد لا والو داكشي. ولكن نتوما تشوفوا معايا كلشي. يلا ليتس دو ات يا انا لبست شي حاجه في النوار زعما هكا على اساس انه ما عمرش ليا حوايج ما نتطلاش لان انا اخر وحده غنصبغ شعري. علاش كنت مشيو الكاميرا كتمشي معايا ما كيبقاش فوكس. الوغ كما قلت لكم خليت انا اخر وحده غندير شعري حتى ندير لونه ميلانو وعاد ندير انايا. ديجا كنت غندير فراني بينك وبلو، قلت لها ندير سميتو. الوغ كيفاش جاتني الفكره؟ جاتني الفكره انني كنت كنشوف بزاف في الانستغرام اولا برا كيديروا الكليباتهم كيديروا طبعا صالون كيسووا لهم صباغات حقيقيه، وكنقول له حرام ما كنبغيش انا برودكت يعني شي حاجه دي برودوي شيميك يداروا في حيوان حشومه، لان حنا وشوفوا بنادم وما كنستحملوش بعض المرات كتحسوا بعض المرات كضرنا، فما بالك بحيوان كتكون الجلده ديالو رهيفه وتورا بحال بنادم كيما طبعا. فقلت هذه زوينه فكره. ولا كاينه داك سبراي اللي كيديروا، انا لقيت هذه اسهل حاجه انك ديري الوان ديال الالوان الغذائيه، فقلت علاش ما نديرش لهم نحيد الامنيه اللي عندي ديال امنيتي وشهوتي انني نشوفو تا هو بلو. كنقول لك انا نسميك بلو مي ما تجيش معاه بلو لان هو تجي معاه ميلانو، تجي معاه مايلو، تجي معاه لوسيانو، حيت كلهم بيضين خزيولين سنوي سنو ميلك، يعني حيت هو بيض. نتوما تشوفوا راكم كتشوفوا ميلانو كيوت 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 بزاف، مع انه كان في صغرو خايب واش كيقول لي شوف كي من هذا غير بحال فيك، شوفي كي داير خايب مسكين، شوفي هذا مي تبارك الله حيت هما راه بحال التربيه كيبقاو يتبدلوا الملامح ديالهم حتى صافي عام ونص صافي كيكونوا شدوا واحد شويه. صافي شد ديك هي الفيغور ديالته اللي غتبقى عنده حياته كامله. فالحمد لله كلشي كليبات كيلو كتاكيت ولوسيانو مايلو ميسي يو جايز توحشتم بيبياتي الصغار. شي نهار نجي معاهم كاملين ندير لهم شي حاجه بارتي ديالهم خاصه عيد الميلاد ديالهم كاملين نجي معاهم ان شاء الله. علاش لا؟ انا امنيتي ندير لهم عيد ميلاد كامل. الجمعه فاتت كندير هاني من برا عيد ميلاد. كل عام كنا كنديروا لها عيد ميلاد، يعني واخا واحد المره جا في رمضان ودرناه لها. حطينا لها تاي كوكلي، كانت جاينا ماما كوكلي مع الفطور، حطينا لها تاي كوكلي ودرت لها كيك وكتبت لها فيه هاني وكذا. ومساكن هما اللي كنت ناويه ندير لهم هذا الصيف ملي يجيو وليدات اختي وهذاك الشيء، ندير لهم شي حاجه بارتي، نجمع كليبات ديال الزنقه نوكلهم شي حاجه ونديهم يخرجوا يلعبوا تما شويه. وبزاف الحاجات كان في بالي نجمع خوتهم لوسيانو مايلو نجيبهم من عند الناس اللي عندهم. ساعه ما كتبش مع كورونا راه بزاف الحاجات تبدلوا، مي سي با غاف مازال الايام نديروا ان شاء الله شي حاجه اخرين. ولا كانت حاجه بيان سور اي حاجه غنشاركها معكم كيف العاده. والتليفون ضرني في يدي او ماي جاد. خاصني نطلع التريبي باش نحطها باش نقدر نصور لكم ونطبق داكشي. يلا طلعوا معايا غندير داكشي في السطح طبعا باش ما نهونوش الدار كلها تولي قوس قزح وماما تجري عليا انا وكليباتي. اللهم طلع للسطح انا وياهم نرونو. البنات شنو غندير؟ اول حاجه محتاجه شي بخاخ اولا هذا ديال السبراي. هذا عندنا كنديرو فيه واحد الكول كيجيبو بابا، كنديرو هكاك معقم يدخل من الدار كي واش صباطو واش يديه واش سميتو. اول حاجه قبل ما يعني اي حاجه فيها هذا نصاوب الكول عاد كنغسلو حاجه اولا كنغسلو يدينا. فغندير لونه طبعا غندير لونه انا اللون غنديرها لهم فيه. اوكي كنشلف السبراي باش تعرفوا ما تسمعونيش. اللون غندير ليها فيه البنات. محتاجه انني نشلل هذا الكول مزيان. اللون غندير لها بينك اللي غيكون في الدرجات هادو كيف كتشوفوا هنايا. هاد لي 3 هادو كولور اللي عندنا هنا بينك. جو بونس غندير هاد اللي شويه فونسي يلا يعطيك شعرها يلا يعطيك الفيل. فمحتاجه انني نعبي هذه الماء نعمرها ماء ونضيف فيها الملون اللي انا دايره. اوكي علاش ديت اللون هذا نخليه هنا تنرجعو لان السبراي هي الوحيده اللي باقا خدامه عندنا في الدار، لان جابتها ماما ملي كانت في مايامي الوحيده اللي صارت ديال المغرب ما عرفتش اش دارت هي كيخسروا دغيا البنات كيبقى لها
ما بقاتش كترش ولا فيها جيبو. هاني عرفت حيت خرجتها برا كنت غنصبغ حتى هي الشمس. او ها هو بينك اللي انايا باغا. غادي ناخذ كيردون باش نحط القيس اللي انايا باغا. بلاتي نمشي نشوف ديك اللي كتريح عليا. ما كيف غادي نبدا باللونه لان اللون غنحتاجو لها لون خفيف ومن بعد ندير مايلو اللي بزرق. مايلو او ماي جاد ميلانو. تخيلوا كان باقي مايلو لوسيانو كنت درت لهم الوان اخرى ودرنا فيستا شغل حفله. واو شفتوا يلا اخلطي هنا. طبعا انا معايا بينك القوي انا غادي نجي نخلي هذا طبعا قريب ليا. او ماي جاد خاصني ندير الكاس ما يدير بحال هنا. شفتوا درجه اللون البنات هنايا صافي كيف مره قال لي شي حديد دراني اوكي نديرو زوق حنا دابا شاد بغا يدير التزويق من غيري. انا ناخذ شويه هذا احمر باش يزيد يفونسي لي داك البينك اللي عندي. كلهم هادو ملونين طعم من الاول اللي درت الدجاج وهذا غيكون ليكيد كيف كتشوفوا نقطه جافيه باش نزيد نفونسي داك البينك يجي بين فيها. و نرجعو نسد هذه باش ما تديرش ماشي باغيها. اخلطوا جيدا. شفتوا واو انا يعطي وكلام شي كيعطي احمر. المهم حنا نكتشفوا التجربه مع بعضياتنا نرشوا على شرا. او ماي جاد كندير زعما فيديوهات حاليا محتوى الفيديوهات غير عندي داكشي ديال برا. يلا كنعلمكم زعما من فريمون كتلقاو شي حاجه بلاد المورال. يلا نمشيو حط الكاميرا وقدرت نوريهم لكم قبل ومن يعني بيفور وافتر. ناخذ لهم تصويره بيفور وافتر طبعا. يلا ليتس جو لان لاله لونا كتبغي تهرب. ميلانو نتايا ماشي دابا. فين هي لولو؟ عرفتوا من قبيله وانا باغا نصور بالنهار باش يبان لكم كلشي بوضوح. انما راكم عارفين الشمس كيف كتشوفوا الشمس باقا عاد كتشرق لنا حنا الشمس. فوالا كيف كتشوفوا فما كانش غيبان لكم داكشي علاش فوالا البنات كيف شفتوا ما خلاتنيش نكمل. وماشي ما خلاتنيش نكمل كتبقى الدور راكم شفتوا. غنمشي دابا نجيب ليكيت وغندير شويه ديال بينك ساك يعني ما نخلطوش مع الماء باش نزيد ندير لها بحال ديال الرفيق. نو لونا او ماي جاد كتاكلوا دونت اي نو لونا هاي. جيتي كيوت جيتي كيوت اي لولو. دابا نمشي ميلانو نديرو بلو لونا ولات بينك. يلا لولو هاي سي هاي تو ماي فولورز. شوفوا مازال ما خرجش اللون غنمشي نرجع كلها بينك وميلانو بلو. يلا ليتس دو ات. فوالا البنات واش ما قلت لكم غندير هنا بينك هاد القفاز بحال هكذا وغنمسح لونا كيف غتشوفوا معايا. غندير دابا بلا ما نقدرش ف ليتس جو. ميمي هاي بيبيز كنت هاني باغا ندير هي في شي لون اصفر ولا اخضر. ميمي ما تنخلوها ما تنسدو. خفتي مامي خفتي. يس يلا يلا يور تورن يلا نوبتك ميمي. شوف شحال ولات غزاله بلاتي كتقول فلاس ديال شحال هادي ديال درهم. انا ما عرفت دابا ما عرفتش شحال كيديروا. اوكي البنات دابا شنو غادي ندير صافي دابا هذه سديت منها غنمشي نخويها نحيد هذا اللون هذا وغندير فيها نفس العمليه مع اللون الازرق باش نديرو الميلانو. يلا هنا هما يمشي هاو هاي لولو ميمي. يلا ميلانو غادي تعمر شعرو بالبيت فما ديروش على الكراره طولينا في نفس الصح. صافي دابا غادي نمشي ندير الشمس خاص تلعب معايا. غنمشي ندير دابا اللون اللي كتشوفوا هنا غنديرو هنا باش نديرو مي. غنجلس تخبى موراي كي داك الدري اللي لاصق فمو كي داك الدري اللي كيبقى لاصق فمو. المهم البنات صافي دابا غادي ندير ميلانو زرق وغنبقى انا اخر وحده ما عرفتش نقدر ندير شويه هكا بينك شويه زرق حتى نشوف واش ندير ولا لا. ولا كيسمعوا شي حد الصوانه صافي كيبداو. يلا دونك حتى انا دابا نرش واحد دينا في السطح داكشي اللي غيقطر هنا ومن هنا نمشي للدوش وعاد نشوف ثاني عاد نوريكم الفينال او الريزلت فينال ديالنا كاملين. يلا شوفوا الزنقه معايا. شوفوا الزنقه شحال زوينه والله تجينا نخرج شحال بين نخرجوا. اوه كتر جايات مزيان باش تصورني. اسلام لونا انت عرفتي معايا اوكي دابا نجرب خديت هذا دوز هذا الليكيد وغنخرجوا حتى تشوفوا هذا اللون يلا ونمشي نرجع. بوي ست جود بوي ماشي بحال هي قبيحه. يلا ليتس دو ات جود بوي مامي. اوه واو ميلانو حيت عنده شعر بغيت تقول لا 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 يدي لا يدي نو شتي ميلانو شحال زوين. لونا فاش كنا كنصور حيت كانت الكاميرا دايراها الكاميرا عاديه ماشي سيلفي فما كنتش كنشوف شنو كنصور. دابا قربت باش نبان ليا وتشوفوا معايا كلشي. غادي نحاول نزيد ميلانو هنا. يلا ميمي كم اجي ميلانو ميمي جي سي هكا نشوف ليش ما نشوفوش واش ندير والله. يا بوي ايش تعرف ديكم شنو المطبخ شنو راح ندير ستوبيلا. اوبس انا جبت هذيك اللي جات على جهه خاصه اوه لا يلا جود بوي سوري ماما انا غطيت داكشي عندك شعري جبال. سوري ماميتا انا نصيبك تخاش مامي جود بوي خاصك تجي بها البيت.
بحال كي ولات باقي لي واحد الجهه ولونا غتولي معمره راسها هازت ريفي وكندور تابعها باش نصور لكم كلشي حيت لونا كنت كنصايب لها حاطه الكاميرا وما كنشوفش الكاميرا كتصور لقيت يس. يلا اجي نصاوب دابا ندير لي ديت ونقاد ليه ونرجع معكم. دابا غنجمعوه دروينه باش نشد ميلانو شعرو باش ما يبقاوش يكثروا داك اللون. لا لا نو ميمي ميميتو ميلانو لا ما تقيسهاش كتعمرها بالازرق. عاد انفس معنا واحد الدار كيصبغوا بالازرق وانا نقول ليه وليتي بحال هذيك الدار اللي صبغوا بالسطحهم بالازرق. شوفوا عمر لونا عمرها دار لها شويه لي غوفلي ديال الكليمش بالموف ولا موف. صراحه انت اللي جيتي كيوت كنت كنقول ميلانو هلو وليتي بحال سونيك. يلا وليتو فلالس عرفتي دوك الفلاس ديال المغرب كانوا كيصبغوهم مساكن كيتعداو عليهم كيصبغوهم بالالوان كيبيعوهم الدراري الصغار بحال هكا وليتو. هاي ميمي اجي المهم بنات كيف كتشوفوا لبست فوطه من التحت وعاد درت البيجامه الفوق باش ما يعمرش لي عنقي وداكشي بحال داك المره باش ما نبقاش. وغنجي نصبغ شعري شويه بينك شويه بلو اولا ازرق وغوز وردي ونرجع نوريكم الشكل النهائي بعد ما نلون. كيفاش نوريكم طريقه تلوين الاسبق اللي وريت لكم في الفيديو اللي فات. يلا خليكم معايا شوفوا بيفور وافتر. ما عرفتش واش ندير هذا النص ديال اللون غوز وهذا ازرق ما تشوفوا ولا غندير هكا خلينا. يلا انا مستعده للتحدي. ياي ليتس جو. متنساوش لايكات وكومنت وعطوني تحديات اخرى بغيتو ندير عليكم. See you soon. Oh my god. عاد فكرت الكوبي ارت عاد خلطت ولكن جاني شوفوا اللون عرفتوا البنات جاتني واحد الفكره ديال انها ملي تصبغي شعرك وتحيد داك الاورانج ما بغيتيش تحيد لك سيري داك الالوان ديال الازرق والاحمر وهذا وديريهم هما غيحيدوا لك داك الاورانج اللي كيبقى في شعرك. جاني اللون وليت طاووس ماشي قصقص حتى وليت شي طاووس ولا منكوش. غنكمل هاد الخلطه نمشي للشعري ونشوفوا نرجع نوريكم شنو خرجت في الالوان. عرفتوا ولكن عجبني. او نو او ماي جاد هادشي اللي ما تنبغيش تحيد الفوطه وانا عرفتو ميرد. او نيت هما ما خاصني ندير فازلين قبل. اوكي البنات ناقص عندي الاضاءه. يلا مستعدين. عجبني اللون درت الخلاطه ديالهم بلاتي نشوف تستناو. يلا شلت شعري حيت هذا دابا نخليو واحد شويه ديال اللون باش ما يطلقش ليا في بلايص اخرين. انظر وات نو ما بغيتش حمر. او ماي جاد ما باغاش هاد اللون. المهم بنات راه ماشي حمر انا بان لي حمر تخليت وانا نمشي للمرايه ديال الحمام ويبان لي داك اللي غادي موف. المهم ما غنشوفش غيبان لكم الحقيقي حيت هذا غيبان لكم حمر كما كيبان لكم في المهم بنات راه اللون ماشي حمر كما كيبان لكم دابا حيت غنشوفوا غيبان لكم اللون الحقيقي. تخلعت مشيت شفت المرايه عاد يبان لي اللون ماشي حمر. عرفتوا داك اللي غادي البيرل بينك بيرل اولا ماشي بينك هو موف فيولي كيكون خفيف. انا غنتوما شوفوا ايدي تفهموا. هانتوما شفتوا اللون انا غنشوفوا غيبان لكم. عرفتوا علاش هذا اللون هذا خلطت بينك مع ازرق مع داك الموف اللي شويه بينك فونسي ماشي موف. فملي تخلطت وغسلت وشلت ندمجوا الالوان كاملين مع بعضياتهم عطاو هاد لاكولور. قلت لهم الصراحه اللي باقي باغي يصبغ شعرو ويهلكها ويهلك شعرو بالصباغه يمشي يدير غير الوان ديال الطعام يلون شعرو كل شهر كيف ما بغى وهو محافظ على شعرو. المهم شللت شعري درت كونديشنر وشللته غير بالزربه يعني باش نهبط داك اللون باش ما يبقاش يطلق ليا فيما نتحرك لان داك المره بقى هكا هنايا كله ولا ازرق. فدابا هكا حتى بغيت نعس بيه ونخليه عجبني اللون بغيت نخليه يعني نكمل به. او ماي جاد حيت كنت خاشيه فوطه شوفوا البيجامه كي ديفورمات. صافي غنشوفوا نرجع نوريكم ونكمل معكم باش تفهموا اكثر.
هلا الناس. او ماي جاد بلاتي ويت. ما عرفتش كيبان لكم في الكاميرا، يمكن بالنهار عادي يبان عادي يبان اللون، هو في الاطراف شويه باين. هو ماشي حمر. واخا ديرو ليكات، واخا ديرو معرفتش شنو ضروري كتعمرو يلا. ما درت لا لون حتى لون. المهم طبعا غنحاول نصور لكم بالنهار اللون، لان فريمون حاولت نلقى شي فلتر اولا شي اضاءه اللي تبين لكم اللون، ما بالنهار غيبان. يلا نخليكم هنا شي نصور مع كليباتي، لانهم هما ملوك هاد التشالنج اصلا. هما اللي بغيتوني ندير لهم التشالنج، انا غير قلت ندير معاهم شي لون، كنت غندير بلو قلت لا هو ميلانو زرق ولونه بينك، زعما ندير شي خلطه فيها زرق فيها بينك، تعطى كلشي ملي تخلط وتشلل توحد اللون. صراحه عجبتني القضيه ديال انك ما تصبغيش شعرك بالصبيغ. من اليوم ما بقيتش نصبغ شعري. غير هو صراحه هاد الالوان كيشدوا على اللون اللي كيكون شعره بلوند، يعني ما شعر نوار ما كيشدش فيهم هانتوما، كتبغيو الشعر ديجا يكون شويه بلوند. نهاري هكذا البنات كيف كتشوفوها هو التشالنج. ميمي اجي باش تصور، لازم باش يشوفوك. دابا خاصني باش نصور انا وياهم غنمشيو ساعتين. شوفوا درت لهم هذاك الكفر اللي باش تلا هذا ما يتلفش لينا السلام. شوفي كيلعبوا حنقولوا هاي مامي هاي مامي هاي مامي. الله بيا انا الله بيا كنت باغا ندير لون بحالك ساعه خرج بحال اللونه قريب، لا ماشي بحالها. ماشي اجي عندي زيدي اللي بيلعب معاهم اللي يدير معاهم شي تشالنج. او ماي جاد سخفوني. لونا اجي انا وياك مامي نصوروا مباشره.